سيدي مرة. ALA رجع بجديد. سلموا عليه. 2021، اغنية اسمها Star Wars، clip طايره على الاخر، اغنية تحفونه فيها برشا des punchlines حلوين على الاخر. Bon، généralement les rappeurs في الشتاء يعملوا لنا غنايات فيهم زمم، وكي يبدا يقرب الصيف وال saison يولي ربوخ وحفالي باش هكاك ينجموا يخدموا. Donc نبداو العام بشوية plus ou moins زمم، ولكن مش برشا. ديما ALA يحافظ على ال motivation. البهجة. صحيت، والطابع نتاع ال motivation في الغنايات نتاعو. عطينا نسمعوا l'extrait. يلا سيدي. كمل في نهاري اللي طلع فايق، ما جانيش النوم، خمم في الغالي اللي طمع فيك ما جابش السوم، مانيش نادم. خمم في الغالي اللي طمع فيك ما جابش السوم. سمعتي انا العجمي؟ استنتجت لي vampire، اغنيته كل فايق ما جوش النوم، معناها توا هو يغني من 2010 فايق ما جوش النوم، برجولية حاجة اخرى. اما غنيته فايقه برشا. صحيت، oui. قاعد تبارك الله. يعمل في برشا des nombres de vues، قاعد يخدم برشا والعباد تحبه وتمشي له في السهريات نتاعو. هبطت وقتاش مروان الاغنية هذيا؟ اليوم. اليوم هبطت. اليوم وقت اللي انا نتيليشارجي في الاغنية il y a une heure، déjà il y a une heure 80,000 مشاهده. إن شاء الله تعمل أرقام كبيرة. Normalement شاد rythme. ان شاء الله. فما زاد سي المهف وكيمو. أي. كيمو الليبي صديق ارماستا، الاكتشاف ارماستا ميوزك، اللي خرجوا لنا الاغنية هذه. هات نسمعوا l'extrait مع بعضنا. يلا سيدي. ملانة وانا بودي نتمانى عندي منك حلو. دمانة. اغنية يبنوا بها على الصغار هذه. عندي نلملك في هنانا. سي المهف. لا، سعيد. صحيح، اللي يحب يسمع يغني يعاود l'extrait هذا، اللي يحب يسمعه يلقاه غدوه ضيف الدوامة مع محمد برجولية الخميسي سي من المهف 4. نحبه على الاخر على الاخر. طارق والله بالرسمي بدا بغنيات، معناها هو الوحيد، ال style نتاعو الوحيد والله بغير. فما زاد طارق، نرجعوا لحمزة النا، normalement صديقك برشا حمزة النا اللي جي عمل لنا freestyle. المعلم هذاك. هنا تحية. سلموا عليه برشا. تحية لحمزة والسمراء featuring. الاغنية هبطت audio، ماهيش مصوره كليب. الاغنية اسمها بياسه، rythme واغنيه تحفونه برشا. هات نسمعوا l'extrait. يلا. Gangsta ديما ندور نجيب فلوس معبي الكاسة. الو gros هات فرد نتصرف نعيش بكا قول زنقة الليل معلم مارك تحت البار. هو سمراء ذي. هو سمراء. فما زاد طارق موكا. الوليد موكا صاحب توتو وال groupe اللي ديما مع بعضهم، موكا والكاسترو وعلاء. كان juste يطلع معاهم في الكليبات قبل، ولكن طلع خويا عنده ما يقول في روحه. خرج اغنيات راب، فما اغنية مع الكليب مع الكعبي زاد، هو ولد المرسى. وفما الموكا ولد حي هلال. Dernièrement كانت عنده مشكلة وخرج من الحبس، وبعد ما خرج هبط الكليب هذا اللي ظهر فيه ALA زاد معاه في الكليب، والاغنية تشفت بالكدا. هات نسمعوا منها l'extrait. يلا. تجيني في بلواري قاعدة تصبر فاي امي تهنى، ولدك راجل جملة تخافش علي، هلا غالب خويا ياك الشيخة غرت باي، قول لك ربي فرج عليا baby، خمم فيك حتى وانا مخي ضايع. قصيت لنا حاجة يذول. Oui، bien sûr، اغنية تاع راب. أي ما تنجمش تعديها. يعطيك كل الصحة. خاطر ديما فما كلمات ما يتعداوش. والقصبجي صحيح. صحيح. فما طارق الاغنية نتاع توتو اللي ضربت على الاخر، surtout sur تيك توك وانستغرام وكل شيء، هذيك ويد ناقص قث ناقص. نعرفها، bien sûr. سمعتها. نعرف، bien sûr. فما الوليد، سامحني مانيش باش نذكر اسمه على خاطر ما لقيتش اسمه على يوتيوب. اما عجبتني على الاخر parodie على الاكزامانات في وقتها. صحيت، عجبتني برشا ال parodie وضحكتني على الاخر، donc باش نعديها، وكان ينجم يبعث لي message غدوه نقول اسمه في القصبجي. يعطيني l'extrait. يلا سيدي اي. دياسات ناقص، دوفوارات ناقص، نوتات ناقص، présence ناقص، دوبلتني ناقص. ناقص، موياني ناقص ناقص ناقص. دوبيلا donc. Voilà، donc ربي يقدر خير، ظهر لي ال moyenne ناقص اما الفيوات طالعه. طالعة. ان شاء الله ربي إن شاء الله ربي يوفقهم وربي كل اللي يوفق عديتهم. الجميع. كانت هذه قصبجي لليوم، نتقابلوا غدوه ان شاء الله.